هي حالة من أكثر الحالات اللي تقلق في النوم. الشخير مش عادة مزعجة فقط، لكن ينجم يكون مؤشر على حالات خطيرة تستوجب زيارة الطبيب. غالباً ما يوصل الشخير لانقطاع التنفس وقت النوم، والشخص اللي تقطع عليه النفس يستهلك كمية أقل من الأكسجين. وقت يتعاود انقطاع التنفس برشا مرات في النوم يؤدي لمشاكل صحية بالقلب وارتفاع ضغط الدم. الأسباب متعدة، أشهرها وضعية النوم ونوع المخدة ولا انسداد الأنف بسبب جريب ولا حساسية والسمنة زادة. اتباع عادات صحية تعاون باش تنقص من الشخير كما الإقلاع عن التدخين، السبور وإنقاص الوزن يعاونوا زادة. تقول الدراسات أنه 30% من الرجال يشخروا ونسبة النساء اللي يشخروا 15%. أما بعد سنة 50 نسبة الرجال والنساء اللي يشخروا توصل ل 40%. كما أشارت أبحاث أنه الشخير مسؤول عن 60% من حالات الطلاق حول العالم بسبب انزعاج الشريك من صوت الشخير. لكن ممكن توصلنا لمضاعفات خطيرة، وعلى هذاك يلزم نشوف طبيب في أقرب وقت باش الحالة ما تتطورش. صحتك أهم. اليوم معنا الدكتور رضا بن عريف، أخصائي بالأمراض الصدرية، والموضوع متاعنا الشخير. الشخير مشكلة يعانيوا منها برشا، وبرشا يتخيلوها حاجة عادية ويقول لك يشخر عادي، ولكن طلعت ورا الشخير برشا حاجات نجم تكون صحيا مش باهية. صباح النور دكتور. صباح النور ومرحبا، ونحيي الساده كل المشاهدات كل المشاهدين. مرحبا بك. شكرا على الاستضافه وبارك الله فيك. يعيشك دكتور. الشخير برشا ناس يراوها حاجه عاديه، وهي تنجم تكون علامه مش صحيه، صحيح؟ هذا صحيح. هو الشخير هذايا اول حاجه يا جماعه خلوني توا خاطر الشخير يبدا توا هو. الشخير يبدا توا. الشخير هو ظاهره اجتماعيه وهذا معروفه من قبل ومش جديد. ما كانش مسلط عليها الضوء قبل. الضوء ما كانش مسلط عليها برشا، خاطر راوها عاديه. يقول لك يشخر راوها عاديه وما عندهاش مضاعفات صحيه قبل. باش نقول لك علاش. انا لما نبدا التحليل من الاخر، ناخذ لك مجموعه من الناس اللي هما كيفاش يعدوا نهارهم. هذا سي يعدي نهاره يقوم بالصداع في راسه. الصداع يقوم عنده النوم، نهار يكون راقد. اللي يشخر تحكي هذه العلامات اللي يعدي بها. هذوما مجموعه من الناس، وبعد تو نحلل لك ايش عندها. صداع يعدي نهار يكون راقد. تشنج، أنها ما يعطيش إنتاجية كبيرة في خدمته. راقد في بيرويه، راقد في سيارته. وبين قوسين من أكبر المسببين للحوادث هما. نجوا المجموعة هذه نلقاهم كي نجيونا على السؤالات نلقاهم يشخروا في الليل. هذا كل أسباب سبب الشخير. الشخير هو ظاهرة في زوج حاجات. الشخير هو كشخير هو ظاهرة عرضية، ماهوش ظاهرة مرضية. معناها تعرف ما العبيد يقول لك كي واحد يشخر يقول لك إما تعب دونك شخر، راسه معوج خاطر المخده معوجه ولا حاجه شخر. فما مرات يقول لك خاطرني ماخذ شويه هواء دونك شخر. يعطيو اسباب معناتها، ولكن اجمالا يقول لك وعادي ماهيش حاجه. اما كي تقول لي هكا معناها الشخير يكون سبب انه العبد يقوم تعب، انه معناتها يصير له حوادث طرقات تصير خاطر بسببها هو معناتها رقد خاطر سبب الشخير، تولي حكايه خطيره. الحكايه مخطره، ولات الناس فايقه بها الحكايه توا، خاطر توا ولات ظاهره كبيره ياسر، ظاهره اجتماعيه كبيره برشا. نعرفوا بالشخير، الشخير هو كالصوت اللي يخرجوا الانسان الراقد، يخرجوا من فمه من قلاجمه من حلقه، هاك التذبذبات هذيك. علاش؟ لما يقع ارتخاء هاك العضلات وك الانسجه اللحميه والشحميه اللي دايره بالرقبه، تضغط على الممر الهواء هذاك. تضغط على الممر الهواء، ما يخليش الهواء يتعدى نخشم لذلك الممر ضيق، ولما الهواء يتعدى من الممر الضيق يعمل هاك الصوت هذاك. الصوت هذاك الخايب شويه اللي هو الصوت اللي يخرج التذبذب هذاك صوت قوي وقوته مش منتظمه وتوقيته مش منتظمه.
الشخير هذاك ويقلق اللي راقد بحذاه ويقلق العائله ويقلق الصغار، ولهذا يكون اكثر قلق اللي هو نفسه للعائله. معناها في الحاله هذه للزوجه او للزوج. فهمتوا؟ تصير برشا مشاكل برشا مشاكل اللي هما راقدين بعدين. هذا اللي يخلي الانسان يمشي يعدي ويشوف روحه باش يتجنب هالشخير هذايا. شنو هما الامراض اللي توصل بالنسبه للشخير؟ الشخير في حد ذاته هو ظاهره عرضيه ماهوش مرض. وقتاش يولي مرض؟ وقتها يصاحبه انقطاع في التنفس. اللي يشخروا راه المشكله نتاعنا مش الشخير في حد ذاته، مش في حد ذاته، مش الصوت. اذا يشخر والنفس تقطع وقتها ثم انقطاع بين 5 ثواني و10 ثواني يتقص النفس. لما الممر الكل وهذاك يتقطع بصفه نهائيه، الهواء ما عادش يتعدى. لما الهواء ما عادش يتعدى باش يهبط مستوى الاكسجين في الدم، والمخ يفيق بالحكايه هذه. المخ يعطيك الاشاره لك المكان هذاك، والانسان يستيقظ بصفه كبيره بصفه فجائيه باش يعدي الهواء مره اخرى. علاش الانسان يقول المخ يعطي الاشاره. دونك هو علامه من علامات مرض ما عند الانسان. صحيح. هو شنو ما هما الامراض هو نتيجه نفسر لك الاسباب. الاسباب هي كي نفوق نمشوا من المخ واحنا هابطين. الطابق العلوي اللي هو الدماغ والمخ، ثم ناس عندهم امراض المخ، امراض الاعصاب، ثم اللي عامل جلطات، ثم اللي يتعاطوا الكحول، ثم اللي يتعاطوا برشا مخدرات، ثم اللي يتعاطوا يرقد ويرتخي هك العضلات هذاك، الاعصاب تتخف، ترتخي العضلات هك الانسجه الشحميه على مستوى الرقبه، ويتسكر هك الممر هذاك، يصير نفس الحس ويصير شخير ويصير انقطاع في التنفس. نهبطوا اللوط على مستوى الحنجره وعلى مستوى الانف والخشم. هنا ثم عندهم الانحرافات في الانف لان الخشم مسكر، عندهم اللحميه في الخشم، وعندهم تضخم فك اللوزتين، هك الجريجم اللي عندهم ليزاميغدال هذوك كبار، اللي يخلي الهواء ما يتعداش بصفه كامله، ويجي الانسان يشخر وينجم ينقطع له التنفس. هذا على مستوى الحنجره والخشم كذا. نشوفوا على مستوى الجهاز التنفسي، الناس اللي عندهم التدخين يدخنوا برشا، وعندهم انسداد رئوي مزمن، وعندهم الربو، لهذا معرضين اكثر للشخير والانسداد التنفس هذاك الانقطاعي هذاك اللي يصير في الليل. وثم نزيد نابطوا حتى الجهاز الهضمي عنده دخل. عنده دخل في الشخير. عنده دخل. ماهوش الانسان اللي هو معناها ضعيف، مشكل من الانسان السمنه. السمنه هي المحدد الاساسي للظاهره هذه. لما انسان كي يكون سمينه ما يشخرش، شنو اموروا به مش مشكله. هذه قلت لك اكثريه اللي عندهم الشخير من احد العلامات عندهم السمنه شويه. السمنه هذه فاش تاثر على اللحميه اللي دايره بالرقبه، وتاثر على مستويات الجهاز الهضمي. الناس ما تعرف اسلوبنا الحياه راهو متبدل شويه، تو نجيو لها. ثم مشاكل في اسلوب الحياه، الجين دو في نتاعنا تعب. تصور انت واحد يتعشى مخر، من العشاء نتاع الليل يتعشى ويرقد، ويصيروا على المدى الطويل سوء هضم. الانتفاخ في البطن هذاك باش يقع يتسبب في ارتجاع معدي، ارتجاع رئوي، ريفلو. هو راقد المعده ما تهضمش، ما يصيرش هضم صحيح، ترجع هاك المستوى الحلق، ويصير هاك التسكير في المجاري الهوائيه في الحلق، ويقع هاك الشخير هذاك والانقطاع هذاك. شفت كيفاش الاسباب؟ معناها الاختصاص هذايا راهو العلامه هذه، هذا الانقطاع في التنفس اثناء الشخير راهو يدخلوا فيه 5 اختصاصات على الاقل. معناها ينجم يفيقك كونه عندك مشكله سواء كان في الهضم، امراض صدريه، امراض في الحنجره، تفيق بروحك بالفازه هذه. هذا العلامه الحاله هذه المرضيه يدخلوا فيها 4 ولا 5 اختصاصات، اختصاصات الاعصاب، اختصاص الانف والحنجره، اختصاص تقويم الفم، تقويم تونجول. علاش تقويم الفم والاسنان؟ لما ثم ناس يتخلقوا الفك السفلي المؤخر التالي. لما الفك هذا السفلي المؤخر التالي يضيق الممر. هذاك علاش يتدخل الطبيب تقويم الفك باش يقدم له الفك نتاعو باش يحل لك الممر هذاك. شو قداش من اختصاص يتدخل فيه الطبيب الصدريه والحساسيه اللي هو مشاكل على مستوى التنفس ومستوى الرئتين. يتدخل فيه زاد اختصاصي امراض المعده. ثم مشاكل على مستوى المعده. وكي يكون تصير اذا طفل دكتور، انت توا الكبير قلنا كيفاش، لكن كي يكون فما بيبيات يتولدوا ساعات كنا نقول بيبي يشخر. البيبي هنا ثم اسباب، اكثريه البيبي ثم اسباب، اكثريه ثم اللوزتين، وثم انتفاخ اللحميه بتاع الخشم. معناها حتى عند البيبي دكتور رضا
البيبي الشخير نتاعو علامه زاده انه عنده مشكل ما. علامه نتاع ثم مشكل في مستوى بالنسبه للبيبي مستوى الانف والحنجره اللوزتين ولحميه الخشم البوليب نازل هذيك. ولهذا بالنسبه للصغير اموره مش مشكله. هذا نجم يتحل ونجم يتعالج بالجراحه ولا بالادويه مش مشكل. باش نوريك اللي هو شخير هو حاله عرضيه وقتاش يولي يختر هو وقتها ثم انقطاع في التنفس. والانقطاع في التنفس كيفاش نشخصوه؟ يقع تشخيصه نحطوا له المريض وآلة يرقد بها تقيس التنفس في الليل، تقيس لنا نسبة الأكسجين، تقيس لنا ضربات القلب، توتر القلب. وهكا في الصباح ناخذوا التقرير ماك الماكينة ماك الآلة هذيك، وثم عدد معين يعطينا عدد الانقطاعات في الساعة في الليل. ايوه. وإذا كان فات النسبة هذه فاتت 30 انقطاع في الساعة فإنه يولي الخطر موجود. الخطر معناها على القلب، على الامراض، على الجهاز القلب والشرايين والكل، على الجهاز الدماغي، على الجهاز الهضمي، على البدن بصفه عامه. لانه يعطي الانقطاع هذايا يتسبب في غلط الدم. خاطر ثم احنا كطبيب صدريه ثم ناس يجونا من عند طبيب القلب. الطبيب القلب عليه مشى طبيب القلب باش يشوف الدم تاعو، تلقى الدم طلع له مش فاهم علاش. طبيب القلب لما يشخص يلقى ثم شخير وثم انقطاعات في التنفس في الليل. يلقى يربط هذا في هذا، يلقى المشكل هو انقطاعات التنفس اثناء النوم هي سببت له فيها كضغط الدم وما تلاها من امراض القلب وامراض الشرايين وكل جلطه وكذا. وتنجم تكون حاجه في القلب بسبب يعطي واحد انقطاع هذا في التنفس راهو يعطي امراض القلب. امراض القلب. وبعد ما في ذلك ثم الجلطات الدماغيه اللي هي موجوده اكثريه نتيجه لانقطاع التنفس في الليل. باش نوريك الخطر اللي يكونوا المرض هذايا راهو خطر كبير. هذاك علاش توا وقتها انتباه كبير وزاد تو المده هذه في 20 سنه اللي فاتوا 30 سنه اللي فاتوا زادت ضعفت. علاش؟ خاطر الانسان ما عادش يتحرك قبل، الرياضه نقصت، الاسلوب الحياه تبدل، كثروا التشنج، الستريس زاد، الماكله ما عادش في وقتها، الانسان ولا ياكل مخر، الغذاء تبدل، صارت برشا مشاكل ولا نسبه الانقطاعات في الليل بكثره وخاصه بين الناس اللي هما بين 20 و50 سنه. شفت الشباب هذيك اكثر عرضه واللي هو يتسمى صغير 20 سنه موجود في النسبه هذيك. الحاجات هذه كانت تظهر في عمر متقدم تو ولات في عمر صغير. موجوده في الوجه هذاك في العمر هذاك معناها من سوء الحظ موجوده في العمر هذاك ويجب الانتباه. معناها بالنسبه للانسان كل ما هو عنده شخير لازم يمشي يشوف طبيبه يشخص له الوضعيه هذه، نضعوا له هاك الاله هذيك نشخصوا بها الانقطاعات هذه ونشوفوا السبب التنفس هذا ونشوفوا السبب نتاعها ونربطوا هذه في هذا ونوصلوا للحل. بالنسبه للوقايه العلاج، الوقايه هي اسلوب الحياه لازم يتبدل. لازم يعرف الغذاء على مستوى الغذاء، لازم يعرف قداش ياكل، يتعشى بكري، ياكل غذاء صحي، غذاء ما يعملوش انتفاخ في البطن، ما يعملوش مشاكل في المعده، ما يعطيش السمنه، فهمت؟ ولهذا باش هاك الوضعيه هذيك يتفاداها. وثم زاد والحركه والرياضه زاد الرياضه مهمه ياسر. رياضه المشي ما قلتليش مش حصيب المشي. المشي راه مش صعيب، المشي راه حاجه سيريس. بعد العشاء كل شيء بالكهرباء المشي بنص ساعه بعد العشاء هضم عشاك. هذا كل باش يصير هاك الهضم الصحيح وما يصيرش هضم في الليل. خاطر المعده ماك تعرف المعده راهي ما تخدمش بعد 9 نتاع الليل، ما تخدمش، تنقص العمل نتاعها. لما المعده تتعشى مؤخر لما انه يصير سوء هضم وينجم يتسبب في الانقطاعات هذيك تاع التنفس. هذه العشاء مؤخر هذه راهي مهمه ياسر. دونك الرياضه وطريقه الاكل وطريقه العيش ويبعد التجنج ويعمل حركيه برشا. بالنسبه اللي ما نجيوش نتفاداوه بالعلاجات بالوقايات هذه، ثم للناس اللي عندهم انقطاعات كاسحه شويه قويه شويه، لهذا لازم نعملوا لهم اكل ضخ الهواء بالضغط الايجابي. ركبوا له اله باش يساعدوه على التنفس. ضخوا له الهواء في الليل. شوفوا بالماسك على خشمه على فمه على الزوز اله ضخوا له الهواء بطريقه ايجابيه، ضغط ايجابي باش تنجم تخلي الامر هذاك محلول للكل. واعطت نتيجه كبيره ياسر. كل اللي عملوا ما لقاش مشاكل في النهار، حياته تبدلت، ما عادش راقد في مكتبه، ما عادش راقد في شغله، ما عادش يتسبب في حوادث، ما عادش يحس بالتعب، حياته تبدلت. راس العقل معناها تبدلت 100%. لهذا راهو الشخير كعلامه راهي عرضيه، وقتاش تولي مشكل لما تصير فيها انقطاع نفس. والانقطاع التنفس هذه نفيقوا بها. مش اي واحد يشخر يقول انا لازم عندي لا او كقلق. انقطاع النفس هذاك هو العلامه الخطيره. انقطاع النفس هذاك يفوت 10 ثواني ب 15 ثواني. هذا يكون خاصه
تكون الملاحظه نتاع اللي يركز معها كالزوجه كالاولاد كيف فهمت، هما يفيقوا به ويصوروه بفيديو ويجيبوا له طبيب. هو ما يفيقش بروحه ويشخر ما يفيقش. اي خاطر هو ما يفيقش. يقول لك هذا كل عندي بالفيديو يشخصوا هكا المرض ذاك بالفيديو اللي يجيبوا زوجته ولا يجيبوا اولاده، نعرفوا الوضعيه هذه وتنطلق الكشوفات. نطلق بالكشوفات باش يفيقوا برشا مشاكل. ثم الهيئه نتاع الانسان، ثم اللي عندهم الرقبه قصيره. الرقبه قصيره، ثم اللي تولد بتشوهات في الانف، تشوهات في الحلق، ثم كاللوزتين. اي نجم من الولاده منذ الولاده يتولد عنده مشكله. ما نفيقش به، نجم يفيق به مؤخر توا، ديما ثم حل. كيك اللوزتين، كالانحراف الجدار نتاع الانف، كيك اللحميه نتاع الخشم، برشا حاجات هذه تنجم تتصلح. نحو اللوزتين هذاك نحوهم ما فيش مشكل. كيف اللحميه نتاع الخشم، كيف الجدار العازل نجم نعدلوه بالتنسيق مع طبيب الجراجم. كل شيء نجم يتصلح ويقع تحسن. المهم الام تفيق بالصغير كي يشخر، فما انقطاع في النفس نتاعو. مش مشكل، الام تفيق به وتهز والطبيب الصغار واي طبيب ينجم يفيق به ويقع ازالتك اللحميه هذيك، ازالتك اللوزتين، ويرجع المرور الهواء بصفه طبيعيه وما فيش مشاكل. اما نحكوا عن الناس اللي هما يتحركوا يشتغلوا يدور في الشارع يسوقوا، هذا راهو خطر صافي، راهو يعدي النهار كل راقد. راقد في سيارته ويسبب في حوادث كبيره. يرقد، تلقاه هو راقد في الضوء تشوفه راقد في كرهبته، فهمت؟ تشوفه راقد، هذا خطر بالطبيعه. يلزم انتباه ليه، ولازم يشخصوه في فتره زمنيه قصيره ويقع تفاديه، سواء بالوقايه هذه كنت نحكي عليها، الغذاء والنوم بكري ووسائل الهضم، والا بالالات هذه ضخ الهواء. اذا كان عدمت الطرق الاخرى الطبيه كالجراحه او الادويه، والجراحه موجوده راهو. ثم الناس ندخلوا بالجراحه لتقديم الفك السفلي. اذا تقديم الفك عندهم الفك هذا موخر نجم نقدموه، اللي عندهم اللوزتين نحوهم، اللي عندهم الكلوهات هذيك التالي الوحشيش نسموها. حتى في الكبار؟ اي حتى الكبار. حتى الكبار الطويله شويه هذيك نجم نقصوا منها ونقصوها باش ما ترجعش تسكر الممر. هذه برشا حاجات تقع. معناها باش نقول لك له ثم برشا حلول وينجم الانسان ينجم يكون في شيء يصبح في شيء. معناها اللي كان في طريقه عايش عيشه معناها كبيره ياسر، نوم في النهار، في الليل تعب، ما الانسان مش عايش، يتغير بطبيعه الاحسن اذا كان مش متمتع بالنوم العميق. النوم العميق اللي نعرفوه احنا مش متمتع به، ديما النوم سطحي، خايف يتقص له نفس. ولهذا لما نعملوا الوسائل هذه ونعالجوه منها حتى للوصول للاله، فانه حياته كلها تتبدل وينجم يرجع لحياته الطبيعيه عاديه جدا، حتى عائلته تولي وصلت لطلاق المشاكل هذه. اي فما بالطبيعه ثم خاطر حاجه وخاطر ما يعرفوش اللي هي حاجه الدواء، خاطر ما فيش حل طلقوا هي وصلت لطلاق، رغم ان فيها حل تو باش تفادي هالمشاكل الاجتماعيه هذه والمشاكل الصحيه، خاصه امراض القلب وضغط الدم والجلطات الدماغيه، وهذه المشاكل كلها نجموا نتفاداوها اذا كان فقنا به وبدينا نفيقوا به، خاطر ماشي تتكرر الحكايه دي وماشي تكثر عند الناس، خاطر السمنه وثم طريقه الحياه وثم التوتر وثم برشا حاجات. لهذا راهو الحل موجود. ننصح اللي عنده شخير يمشي يعدي طبيبه، طبيب الجراجم، طبيب الصدريه، طبيب راهو نجم يلقى في روحه على بكري بالقلب باش نشخصوا الوضعيه هذه ويتفاداها على طول، معناها باش ما تصيرش مشاكل، معناها العلاج اللي قدر الدم والجلطات ولا كله باش نجم. يعطيك الصحه دكتور رضا بن عريف، ميرسي، ان شاء الله نهارك زين. بارك الله فيك، نهارك زين ان شاء الله، نشوفكم بخير ان شاء الله.